عواشركم مبروكه الغزالات ديالي. كيف عيدتوا تعيدوا تعاودوا ان شاء الله. المهم واحد الظاهرة اللي انا ما كتعجبنيش واليوم شفتها بزاف وقررت نهضر عليها وديما كنبغي نهضر عليها. المهم في الطوبيس النساء اغلبيتهم من عندهم الدراري الصغار كيشدوا الطوبيس كامل بالولاد ديالهم، ماشي كتشد الدري وديرو في قدامها، لا كتعمرو كتحطو هنا هنا هنا، ولا كانوا عندها ثلاثة ولا اربعة مشى الطوبيس عمر. وعاد ملي كيجيو نساء كبارين مساكن كيبغيو يجلسوا، ما كاين ماشي زعما تشوف هذا تحطو في قدامها ولا ماشي مشكل، عندها ثلاثة اربعة يعني جوج يتزاحمهم في كرسي صغارين يتساعوا مع بعضياتهم، والاخر ديرو في قدامه وتخلي بلايص لا كتخليهم هكاك وعينيها خارجه وما كتحشمش، كتخلي ما كبيرة. راه اليوم عليا وغدا عليك، راه غدا غتكبري وغدا تمرضي وغدا هذا، وكما تدين تودان. والتربية راه من تربى على شيء شاب عليه، علاش ربيتي ولدك غادي يطلع عليه، وفي الاخر راه كنتي اللي غادي يديك الدار العجازه. علاش؟ حيت ربيتي انه ما كيديرش الرحمة وما فيش الخير في الناس، يعني حتى هو ما يديرش الخير فيك نتيا.